الجزء الثاني من الباب الأول من كتاب لا بطعم الفلامينكو لدكتور محمد طه. انتي جاية تشتغلي ايه؟ في بيوت وعائلات بيكون فيها تبادل للأدوار بين أفرادها بشكل غريب جدا. يعني في بتبقى كل هوايتها إنها تجيب بنتها الصغيرة وتقعد تشتكي لها من معاملة أبوها ليها وتنتقده قدامها وتحكي لها على تفاصيل الخلافات اللي بينهم، للدرجة اللي تخلي البنت تحس بالمسؤولية عن أمها وتاخد موقف من أبوها وتبدأ تقف قصاده وتحمل هم الدفاع عن أمها وحمايتها وأخذ حقها، مع إن دي مش شغلتها وده مش مطلوب منها أصلا. ابن تاني بيتعامل معاه أهله بشكل يخليه يحس إنه الشخص اللي لازم يتدخل دايما علشان يحل المشكلات بينهم ويصلح المواقف المتأزمة في علاقتهم، يكلم أمه ويروح لأبوه يهديهم يفهمهم يفك الاشتباك ما بينهم كأنه هو اللي يفهمهم يفك الاشتباك ما بينهم كأنه هو القشة اللي سند البيت ومنعاه من الانهيار، وكأنه هو الشخص اللي شايل على عاتقه استمرار هذا الزواج ونجاح هذه الأسرة حتى لو على حساب نفسه. ابن آخر في أول كام سنة من عمره يتعمد أبوه بكل إصرار وترصد إنه يوصل له إنه راجل البيت اللي مسؤول عن أمه وإخواته في غيابه يشخط وينطر بداله ويتحكم في سير الأمور مكانه. مش بس كده، ده يخليه يعمل كده في حضوره وأمام ناظريه. ظهرت المشكلة؟ وضحت الصورة؟ لسه؟ طيب اقرأ الكلام تاني كده. هتلاحظ إن البنت الأولى بتعمل في البيت وظيفة الأم بالنسبة لأمها، هي المسؤولة عنها، هي اللي المفروض تحمي وتدافع، هي اللي تتخانق وتثور وتزعل. هي بطلت تشتغل ابنة واشتغلت أم. الابن التاني أهله بيخلوه يلعب دور الوالد أو الجد الحكيم فاقم المشكلات ويتحمل هو عبء حلها. هو هنا بطل يشتغل ابن واشتغل أب لأبوه والأمه. أما الابن التالت فأبوه قرر كده بكل بساطة إنه يشغله زوج وأحيانا أب بصرف النظر عن سنه وعن حقه في إنه يعيشه ويستمتع بيه. تبادل الأدوار والوظائف والمهمات في البيوت بالشكل ده مؤذي بشكل مزعج جدا، بشكل يشيب الشعر أحيانا. أنا شفت بنت عندها 9 سنين أمها بتجيبها كل يوم وتقعد تحكي لها عن تفاصيل علاقتها مع أبوها وإزاي هي بترفضه وبتقرف منه ومش عايزاه وإزاي هو في نظرها شهواني وعنيف، وتوصف لها حاجات أستحي إني أكتبها هنا. تفتكروا البنت دي هتحس بإيه؟ للأسف هتحس بالذنب والتقصير وقلة الحيلة، لأنها مصدقة إن أمها بتتأذي وهي مش قادرة تعمل لها حاجة، فتضطر المسكينة إنها تشتغل أم لأمها وتنيمها كل ليلة عندها في أوضتها الله وتتخانق معاه لو قرب منها وتكرهه وتكره صنف الرجالة كلهم وتكره الجواز واللي بيتجوزوه. شفت كمان البنت اللي عندها 7 سنين اللي أول ما مامتها تخلف طفل جديد ترمي عليها مسؤوليته، تشيله وتحطه وترعاه وتاخد بالها منه، تشتغل لأخوها أو أختها، تأكله وتشربه وتحميه وهي نفسها محتاجة اللي يأكلها ويشربها ويحميها، ولولا أنه ما ينفعش كانت أمها طلبت منها ترضعه. شفت البنت أو الولد اللي عمره 10 سنين وطول الوقت أهله محسسينه أنه عمود البيت وميزان العيلة، الناجح العاقل الدرع الواقي الأسرة كاملة وسط عواصف الحياة. حرام عليكم، بتكبروا الأطفال قبل أوانهم، بتحرموهم من طفولتهم وحقهم فيها، بتخلوهم يلعبوا أدوار غير أدوارهم ووظائف حياتية غير وظائفهم بتاعت سنهم وعقلهم وظروفهم، بتكلفوهم بمهام مستحيلة لأي عاقل أو حتى مجنون. كلنا بشكل طبيعي بنؤدي أدوار مستحيلة لأي عاقل أو حتى مجنون. كلنا بشكل طبيعي بنؤدي أدوار مختلفة ومتشابكة في الحياة، بس إمتى وإزاي وفين ومع مين وليه وكم مرة؟ مفيش مشكلة إن البنت تساعد أمها، بس بما يتناسب مع سنها وقدرتها ودورها الحقيقي في البيت. جميل جدا إن الولد يبقى جدع وشجاع وحسن التصرف، بس في حدود سنه وإمكاناته وظروفه. مطلوب طبعا لما الأب والأم يتعبوا أو يكبروا وتضعف قواهم إن نساندهم ونساعدهم ونعولهم ونتكفل بيهم، لكن ما نعملش ده وإحنا لسه أطفال وهم في عز عنفوانهم وقوتهم، وما نعملش ده تحت ضغط وابتزاز عاطفي، وما نعملش ده وإحنا لابسين دور الآباء وهم لابسين دور الأبناء. غير كده يبقى خلط مخل للأوراق وتبادل مربك للأدوار.
في طبعا مثل أوضح وأشهر وأقرب من كل الأمثلة اللي فاتت، ويكاد يكون موجود في كتير من بيوتنا العريقة: الزوجة اللي بتشتغل أم لجوزها، تطبخ له وتغسل له وتكوي له وترتب له دولابه وتلمع له جزمته، تأكله وتشربه وتنظف له المواعين وتروق له البيت، تنيمه وتصحيه وتجهز له الحمام وتحميه وتنشفه. أم مثالية لطفل يبلغ من العمر عدة شهور. وعلى الجانب الآخر نلاقي هذا الزوج لاعتماده النقوصي بيلعب دورين ملهمش أي علاقة ببعض، وملهمش علاقة بدور الأصلي كزوج. شوية يلعب دور الابن أو الطفل اللي بيستمتع بكل الخدمات المجانية السابقة ويرتع في هذا النعيم الأمومي اللذيذ، وشوية يلعب دور الأب اللي بيعول زوجته ويعاملها على إنها بنته، يشتغل وهي تقعد في البيت، يديها مصروف يومي أو شهري محسوب، يتحكم بكل عنجهية في لبسها ومواعيد خروجها ودخولها، يوافق أو يرفض إنها تشتغل، يختار أو يعترض على أصحابها ومعارفها، يستبيح خصوصياتها ويضيق دوايرها، ويخلي ليه الكلمة الأولى والعظيم. شفت اتنين بيحبوا بعض، هو بيقول لها يا حبيبتي اعتبريني بابا، وهي بتقول له أنا بدور فيك على اللي ما لقيتهوش في بابا، انت بابا الجديد. نية واضحة لعلاقة تبني، مش علاقة حب وزواج. كلام غريب، كلام صادم، اتفاجئت، معلش. دايما الرؤية صعبة بس مفيدة، والحقيقة مؤلمة بس مغيرة. أنا عارف دلوقتي إنك بتراجع نفسك وبتسألها بكل صراحة: هو أنا بشتغل إيه في البيت ده؟ ابن رغم إني أب رغم إني ابنة رغم إني زوجة، أم رغم إني ابنة، زوج رغم إني ابن، زوجة رغم إني ابنة. أنا لما قريت السطر اللي فات ده اتوجعت، منتهى اللخبطة والحيرة والهم. بنحرم نفسنا أو نحرم من وجودنا الأصيل ودورنا الحقيقي، ونختار أو نضطر إلى وجود آخر باهت ودور آخر مصطنع. يا دي الوجع يا ربي. من النهاردة لو سمحت، من دلوقتي لو سمحتي، ما تشتغلش في بيتكم دلوقتي لو سمحتي، ما تشتغلش في بيتكم أي شغلانة غير شغلتك الأصلية، وما تطلبش من أي حد في البيت يؤدي وظيفة غير وظيفته. ابن يعني ابنه وبس، ابنة يعني ابنة وبس، الكبار يتصرفوا مع بعض أو يجيبوا حد كبير يتصرف معاهم. زوج يعني زوج وبس، زوجة يعني زوجة وبس، محدش وصي على حد ولا حد ولي أمر حد. في مشهد شهير من مسرحية قديمة اسمها اللخمسة، بتسأل فيه الراحلة ماري منيب الفنان الجميل عادل خيري بشكل كوميدي متكرر، وتقول له كل شوية: انتي جاية تشتغلي ايه؟ خلي المشهد ده في بالك وقرره بينك وبين نفسك أول وآخر كل يوم بنفس خفة الروح ونفس السخرية اللاذعة. انتي جاية تشتغلي ايه؟ تاني، انتي جاية تشتغلي ايه؟ الكومفورت زون. بيقولك يا سيدي ان الكومفورت زون دي هي المساحة النفسية اللي بيكون فيها الواحد مرتاح ومطمن وحاسس بالأمان، بعيدا عن أي قلق وتوتر. لكني شايف ان حكاية الكومفورت زون دي هي من كبرى الخدع النفسية التي يعرفها التاريخ. ليه؟ لأنها مش أكتر من قوقعة نفسية ما بتعملش أي حاجة غير إنها تقفل عليك وتحرمك من التجربة وتبعدك عن الناس، ويبقى ده اسمه بحمي نفسي وباخد بالي منها. الفكرة الأساسية في الكومفورت زون هي وهم السيطرة، بمعنى إنك ما تعملش غير اللي تعرفه، وما تعرفش غير اللي تألفه، وما تحسش غير اللي انت متعود عليه. الفكرة إنك تقلل كل الاحتمالات إلى أدناها، وتحسب حسابات قاصرة للغاية، وتكون متصور إن دي الراحة. قال يعني انت كده متحكم في نفسك ومخارجها ومداخلها ومسيطر على حياتك بأبعادها وتفاصيلها. وفي الحقيقة انت بتحاول بكل طريقة انك تتجنب المخاطرة وتتجنب الفقد وتتجنب الخسارة. لكن اللي بتكون مش واخد بالك منه هو انك كده برضو بتتجنب الحياة، بتتجنب القرب وتتجنب المكسب. في رأيي ان الكومفورت زون ما هي إلا سجن صغير به مكيف للهواء. طبعا مقدر جدا اختيار بعض الناس انهم يعيشوا في هذه الفقاعة الهشة علشان اللي شافوه قبل كده كان ألم شديد أو جرح عميق أو أذى بشع، لكن كل ده مش معناه أبدا اني أعيش في سجن معلق عليه لافتة منطقة الراحة. يعني هو أنا مش من حقي اني أحمي نفسي من حد أو من حاجة بتأذيني؟ لا طبعا، من حقك تحمي نفسك جدا، بس مش تحمي نفسك من الحد ده ومن اللي جنبه واللي حواليه واللي معديين بالصدفة في الطريق.
علماء التحليل التفاعلاتي Transaction Analysis بيقسموا مواقف الناس في الحياة ل4 مواقف. I'm not okay, you are okay، يعني أنا الناس المكتئبين أو اللي حاسين بالدونية. I'm not okay, you are not okay، يعني إحنا الاتنين سيئين والدنيا كلها سودة ومفيش أمل، ودي الناس المتشائمة واليأسة. I am okay, you are not okay، يعني أنت وحش وأقل مني وأنا حلو وتمام وأحسن منك، كتير من النرجسيين والمتعالين. I am okay, you are okay، يعني أنا شايف نفسي وحبيبها وقابلها وشايفك برضو وقابلك ومعنديش مشكلة معاك حتى لو كنت مختلف عني. بيتقال إن الموقف الأخير هو أكتر موقف صحي فيهم، علشان بيعني إنك مبسوط وإن غيرك برضو مبسوط ومحدش فيكم عنده مشكلة في ده. لكن في طريقة تانية بيتشاف بيها الموقف ده، وهي إنكم باينين من بره مبسوطين علشان كل واحد فيكم في حاله، كل واحد في جزيرة منعزلة عن الآخر، كل واحد في فقاعة نفسية منفصلة، وأنا تمام أوكي وإنت تمام أوكي ومحدش فينا ليه دعوة بالتاني، ويكون الظاهر سعادة وسلامة نفسية والباطن عزلة وتقوقع وكومفورت زون، خدعة بالمعنى الحرفي يعني. وكأن الكومفورت زون دي زي الرحم اللي الطفل عاوز يفضل فيه للأبد من غير ما يتولد، لأنه لو اتولد وخرج هيصرخ ويعيط ويتألم ويخاطر ويجرب ويقرب وينجح ويفشل ويحيا ويموت، بس وبكل أسف مش هينفع نعيش في الرحم طول العمر، مضطرين نتولد، محتاجين نجرب، محتاجين نقرب، محتاجين ننزل على الأرض ونخطو خطواتنا الأولى خارج الكومفورت زون. اخرج بقى برجلك اليمين أو خليك جوه لوحدك. الولاء الخفي، في مصطلح نفسي مهم بنستخدمه أحيانا اسمه الولاء الخفي Invisible Loyalty، بمعنى إننا بيكون جوانا بشكل غير واعي إخلاص وولاء لحكايات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، وبنحاول من غير ما ناخد بالنا نكرر ولاء لحكايات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، وبنحاول من غير ما ناخد بالنا نكرر الحكايات دي بطرق مختلفة، كأننا بنؤكد ليهم من داخلنا إننا أوفياء ومخلصين وإننا ما زلنا وسنظل على عهدنا معاهم. أنا اتكلمت قبل كده في كتاب الخروج عن النص عن التكرار القهري، وإزاي ممكن واحد يعدي بتجربة صعبة أو خبرة مؤلمة أو اختيار خاطئ ويجي بعدها وبشكل غير واعي أيضا يكرر نفس التجربة الصعبة بتفاصيلها، ويعدي بنفس الخبرة المؤلمة بحذافيرها، ويختار نفس الاختيار الخاطئ كما هو مع نفس الشخص أو شخص زيه، كأن الواحد عاوز يصلح اللي فات من خلال تكراره، يمكن المرة دي أقدر أغيره، أو ينتقم من اللي أذاه في حد تاني شبهه، ما هم كلهم زي بعض، أو ينتقم من نفسه بتكرار تعرضها للأذى، أنا ما استاهلش غير كده، أو يضحك على نفسه ويصور لها إنه مسيطر ومتحكم في الأمور. هو التكرار القهري بس على مستوى العائلات والأجيال، يعني البنت تكرر نفس تجربة الأم، والأم تكون مكررة نفس تجربة الجدة، الابن يكرر نفس تجربة الأب، والأب يكون مكرر نفس تجربة الجد، وهكذا لأجيال كتير سابقة ولاحقة. ويبقى في سيناريوهات عائلية متكررة عبر الأجيال لمجرد إن شخص ما في جيل ما تعرض لصدمة نفسية معينة أثرت عليه بشكل كبير، خلاه ينقل الأثر ده من جيل لآخر بطرق بعضها واضح وبعضها خفي. بيسموا الصدمة دي صدمة عابرة للأجيال Transgenerational Trauma. خليني أوريك بعض صور الولاء الخفي وسيناريوهاته المتوارثة. سيناريو الزواج الفاشل ده من أشهر صور الولاء الخفي وأكثرها شيوعاً، وبيبدأ بأن الأم كانت مظلومة ومقهورة وعايشة في جحيم يومي لا ينتهي. تكبر بنتها وهي خايفة ومترقبة من الزواج، وفي نفس الوقت جواها ولاء خفي لوالدتها اللي ما ينفعش تفشل لوحدها، ما ينفعش هي تفشل في جوازها وأنا أنجح في جوازي، ومستحيل هي تتظلم وتتقهر وأنا أفرح واتبسط. فتعمل إيه؟ إما إنها تختار بعقلها الباطن اختيار سيء وترتبط بيه فيطلع عينها ويكفر سيئاتها ويظلمها ويقهرها ويذيقها الأمرين، وإما إنها تفتعل الصراعات وتؤجج المشكلات مع جوزها لغاية ما تطلع منه أسوأ ما فيه وتفشل حياتها الزوجية بالفعل، وتبقى كده مشيت على الصراط وأوفت بالعهد اللي عهدت بيه أمها في يوم من الأيام دون وعي أو تفكير.
الولد اللي بيتربى في بيت عليه يافطة الجواز من بره لكنه مليان طلاق نفسي من جوه، وفائه وولائه لأبوه وأمه ممكن يخلوه يكرر نفس حكايتهم بكل تفاصيلها، يعيش نفسه ومراته وأولاده حياة قاتمة بائسة محاطة باليأس من كل جانب. السيناريو ده ممكن ياخد صور كتير تانية، يعني البنت دي بدل ما تعيش في سلبية أمها ممكن تحاول تاخد من جوزها حق أمها اللي معرفتش تاخده من أبوها، فهي اللي تطلع عينه وتكفر سيئاته وتكرهه في نفسه. ممكن كمان تقود حياتها الزوجية نحو الطلاق علشان تعمل اللي أمها معرفتش تعمله. ممكن طبعا ما تتجوزش أصلا، وكل ما يتقدم لها عريس تلبسها كل عفاريت الأرض، وهكذا. الولد ده كمان بدل ما يكرر حكاية والديه بحذافيرها ممكن يغير فيها بعض التفاصيل أو يبدل بعض الأدوار، لكن داخل نفس الحلقة المفرغة، ويورثوا لأولادهم وأحفادهم نفس السيناريو ويمرروه لأجيال كتيرة مقبلة. سيناريو نفس الوظيفة. هنا بيكون في أب أو أم في أحد أجيال العائلة حصلت له صدمة نفسية، أب أو أم في أحد أجيال العائلة حصلت له صدمة نفسية أو مر بتجربة حياتية وصلت له رسالة إن أحسن شغلانة ممكن حد يشتغلها هي كذا، أو لو كنت اشتغلت الشغلانة دي ما كانش حصل كل ده، سواء اشتغلها فعلا أو حاول ومعرفش. وبدأ هذا الأب أو الأم بدوره يوصل نفس الرسالة لأبنائه وبناته لغاية ما صدقوها ومشيوا على نفس التراك اللي هو حطهم عليه، وقعدوا يجروا ويهرولوا ويحققوا أهداف ويعملوا إنجازات من غير ما يقفوا ولا حتى يراجعوا نفسهم، كأن حد بيجري وراهم بالكرباج علشان يوصلوا لحاجة هم مش عارفينها، كأن في بينهم وبين أبوهم أو أمهم عهد خفي إنهم يبقوا نسخ منهم أو إنهم يحققوا لهم اللي معرفوش يحققوه. أنا شفت أم مصرة إن كل أولادها وبناتها يبقوا دكاترة، مش بس كده، ده كمان لازم يتجوزوا دكاترة، وبس أمهم ده اللي حصل فعلا، وللأسف كل جوازاتهم فشلت. سيناريو الوزن. في الحالة دي بيكون في عند أحد أجيال العائلة هوس بشكل الجسم المثالي ووزن الجسم المثالي وقوام الجسم المثالي، وبدأ هذا الهوس بفعل الولاء الخفي يسري في الأبناء والأحفاد لغاية ما يوصل للجيل الحالي، ونلاقي بنت في مقتبل العمر شايفة نفسها تخينة وهي أخف من الريشة، وبنت تانية داخلة في نظام غذائي قاسي جدا رغم إنها لا تحتاجه على الإطلاق، وبنت تالتة بتاكل وترجع الأكل اللي أكلته علشان وزنها ما يزيدش. لدرجة إني قابلت مرة شابة صغيرة بتحكي لي إن أهلها كانوا حاطين ميزان في كل حجرة من حجرات البيت يوزنوا نفسهم عليه كل كام ساعة. الشابة دي نفسها دلوقت مش بتقول لبنتها غير يا تخينة. سيناريو التحرش. ده بقى سيناريو صعب جدا، بتكون فيه التحرش الجنسي أو اتعرضت وهي كبيرة لما يسمى بالاغتصاب الزواجي، اللي بتجبر فيه على ممارسة العلاقة مع زوجها رغما عنها وعلى غير رضاها، وده سبب لها صدمة نفسية شديدة سابت فيها أثر عميق وطويل الأمد. تبدأ الأم بث رسائل الرعب لبنتها وتحذرها بشكل مبالغ فيه جدا: خلي بالك، اوعي حد يلمسك، بلاش حد يقرب منك، المنطقة دي خطر. وده يسبب عند البنت خوف شديد من كل حد وأي حد، وللأسف وبكل أسف المتحرش بيعرف يلقط البنت الخايفة من نظرات عينيها وتعبيرات وشها وتردد مشيتها، فيهجم عليها ويتحرش بيها فعلا ويسبب لها نفس الصدمة أو يسيب جواها نفس الأثر اللي تورثه هي كمان لبنتها ولكل سلسال بناتها المقبل. في طبعا سيناريوهات موروثة تاني كتير، زي سيناريو الإحساس بالذنب، واللي فيه السمة الأساسية المتكررة في أفراد وأجيال ذنب، واللي فيه السمة الأساسية المتكررة في أفراد وأجيال عائلة معينة هي إنهم بيلوموا نفسهم كتير ويحسسوها بالذنب، أو يلوموا غيرهم كتير ويزرعوا فيه الذنب زرع. في كمان سيناريو القلق والخوف، واللي فيه تلاقي عيلة كاملة بكل أجيالها عايشين على بركان من الإحساس بالقلق من كل شيء والخوف غير المبرر من كل حاجة، والجيل ده يورث للجيل ده والجيل ده يستلم من الجيل ده، وهكذا. في سيناريو راجل يعني السيد اللي ورثوا معظم الرجال، أقصد الذكور، في بعض المجتمعات، واللي بيوصل ولائهم الخفي لآبائهم وأجدادهم إنهم يكرروه وبشكل قهري رافض لأي تغيير أو تعديل. وفي سيناريو بشوفه كتير في الوقت الحالي بسميه سيناريو تحييد الأب،
واللي بتحاول فيه الأم بناء على خبرة أمها وأجدادها إنها تقصر دور الأب في البيت على المصاريف والمتطلبات اليومية، وتبعد أولاده وتفاصيل حياتهم عنه بطريقة أو بأخرى، وتختص هي بحب حياتهم عنه بطريقة أو بأخرى، وتختص هي بحبهم وقربهم لوحدها، ويبقى هو وحش وهي حلوة، ويبقى هو اللي مقصر وهي اللي ماسكة زمام الأمور، وتشوف بنتها الصغيرة ده وتتعلمه وتورثه وتعمله مع زوج المستقبل. طبعا ده لا يمنع ان في رجالة مش محتاجين السيناريو ده علشان يعملوا كده، لانهم هم شخصيا ورثوا سيناريو تكبير الدماغ. ولاؤنا الخفي لآبائنا وأمهاتنا بيخلينا نكرر نفس حكاياتهم، ونعيش نفس سيناريوهاتهم، ونتبنى نفس قضاياهم كما هي أو بالعكس أحيانا، والحالتين ما يفرقوش عن بعض، علشان ده سجن وده سجن، ده سجن التكرار وده سجن التكرار العكسي، وفي الحالتين أنا مش موجود ومش حاضر ومش فاعل علشان هم بس الموجودين وهم بس الحاضرين وهم بس الفاعلين بإيديا وعن طريقي، وكأن في ميراث بعد الوفاة، وكأنك بمجرد ما تتولد بتبدأ في استلام تركة تقيلة وممتدة من كل أجيال أسرتك اللي فاتت والحالية. دول يسلموك مخاوفهم، ودول يسلموك عقدهم، ودول يسلموك سيناريوهات حياتية معدة سلفا وجاهزة للتنفيذ فورا، سيناريوهات حب، سيناريوهات جواز، سيناريوهات نجاح، وسيناريوهات فشل، وتحمل بداية من الساعات الأولى في عمرك حمل تقيل جدا، وتشيل شيلة طويلة عريضة ربما تتأصل جذورها لمئات السنين للخلف. لسه في أصعب. اللي أنا ذكرتهم دول أمثلة قليلة وبسيطة من سيناريوهات الولاء الخفي، لكن في كتير ألعن وأخفى. في ناس عندهم ولاء ووفاء خفي على مستوى الأمراض والإصابات الجسمانية، يعني يصابوا أحيانا بنفس الأمراض الجسمانية اللي أصيب بها آبائهم وأمهاتهم وأجدادهم، والسرطان الساري في بعض العائلات مثال شهير. ممكن ده يحصل في نفس السن، ممكن عوامل وراثية جينية، بس في الحقيقة إن أحد طرق وأدوات الولاء الخفي هو السريان عبر الجينات، وفي أبحاث وكتب علمية كتير قدرت توصل لده وتؤكده، منها كتاب Genes on the Couch الصادر سنة 2014. في أكتر؟ في أكتر. بعض الناس بيحصل ليهم أحداث كبيرة في حياتهم في نفس السن اللي حصلت فيه أحداث كبيرة في حياة والديهم أو أجدادهم. يعني حد يحصل له حادثة وهو عنده 40 سنة، تلاقي أبوه في نفس السن عدى بتجربة صعبة وعنيفة ممكن تكون حادثة برضه. أو واحدة تصاب بمرض خطير في سن 50 سنة، تكتشف إن والدتها في السن ده أصابها برضه مرض خطير نفسه أو مشابه ليه، وهكذا. الولاء الخفي يصل إلى الكروموسومات والجينات وخطوط العمر، ومصطلحات زي متلازمة الأسلاف Ancestor Syndrome والذاكرة الجينية Genetic Memory، ومصطلحات زي متلازمة الأسلاف Ancestor Syndrome والذاكرة الجينية Genetic Memory أصبحت معروفة ومتداولة. وزي ما في عندنا ولاء خفي لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، هم كمان عندهم ولاء خفي لآبائهم وأمهاتهم وأجدادهم لغاية عشرات وربما مئات الأجيال للخلف، وتبقى حضرتك ورثت سيناريو حياتي معين جاي من 7 أجيال ورا، وانت ما تعرفش أصله إيه وجاي منين، وتنقله للي بعدك بشكل يثير الدهشة والعجب. الولاء الخفي قد يحمل في طياته قنابل نفسية موقوتة وجاهزة للانفجار، منها أنا لو فرحت أبقى خنت أمي لأنها ما كانتش بتفرح، أنا لو حبيت أبقى خذلت أبويا لأنه ما كانش بيحب نفسه، ما ينفعش أنجح في حياتي وهم فشلوا، ما ينفعش أكسب صحتي وهم خسروا صحتهم، لازم أختار نفس اختياراتهم في الحياة وإلا أبقى، ما ينفعش أعيش وأحس بطعم الحياة وإلا أبقى خليت بيهم. ولاء أعمى، وفاء غير مبرر، إخلاص ملهوش معنى ومن دون أي وعي بالطبع، عايشين وإحنا شايلين شيلة حد تاني غيرنا، وماشيين وبنتحرك بيها فوق ظهرنا من غير حتى ما ناخد بالنا، شايلين الشيلة لغاية ما بقينا شبهها وبقت شبهنا، شايلينها لغاية ما حسينا إننا أغراب تايهين من غيرها. نقف بقى لحظة كده ونسأل نفسنا، هي الشيلة دي شيلة مين؟ هي القضية دي قضية مين؟ هو أنا عايش لحساب مين؟ ونفرق ما بين شيلتنا وكل الشيل اللي اترمت علينا.
وناخد قرار حاسم وشجاع بإننا نرجع لكل واحد شيلته، بإننا نوقف ظلم لنفسنا ولغيرنا، ونوقف استهلاكنا الشديد لطاقتنا النفسية والجسدية ضدنا، ونوقف دوراننا المستمر المحموم زي الطور. من النهاردة كل واحد يشيل شيلته. وعلى فكرة ده ملهوش أي علاقة ببر الوالدين، بالعكس ده قد يكون هو البر الحقيقي بالوالدين زي ما هنشوف بعد شوية. الألماني فريدريك بيرز مبتكر نظرية العلاج النفسي الجشتالتي عمل نص جميل جدا سموه تلامذته بعد كده قسم الجشتالت أو صلاة الجشتالت. وفي مؤتمرات العلاج الجشتالتي اللي حضرتها كانوا بيبدأوا دايما بهذا القسم. أنا شايف إن كل كلمة في النص ده ليها معنى، وإننا محتاجين نحفظه عن ظهر قلب ونردده كل يوم كل يوم. I do my thing and you do your thing. I'm not in this world to live up to your expectations and you aren't in this world to live up to mine. You are you and I am I. And if by chance we find each other, it's beautiful. If not, it can't be. أنا أعمل اللي عليا وإنت تعمل اللي عليك. أنا مش موجود في الدنيا علشان أكون عند توقعاتك، وإنت مش موجود في الدنيا علشان تكون عند توقعاتي. إنت هو إنت وأنا هو أنا. لو تصادف واتفقنا جميل جدا، ولو ما حصلش مش هشوه نفسي علشانك. مش هشوه نفسي علشانك. أخيرا اقرأ معايا الكلام اللي كتبته إحدى من سلكنا طريق الرجوع عن ولائهن الخفي. أنا محتاجة وعاوزة ومن حقي وقررت أتحرر من كل ومن أي سيناريو مرضي موروث. أنا محتاجة وعاوزة ومن حقي وقررت إني أمسح وأتحرر من أي نمط أو نص موروث مش بتاعي، وأفضي مكان للسيناريو بتاعي، ودي مسؤوليتي لوحدي. أنا لوحدي المسؤولة عن كتابة السيناريو الجديد بتاعي. أنا قررت إني أنهي وأخرج من كل العلاقات المرضية اللي دي مسؤوليتي لوحدي. أنا لوحدي المسؤولة عن كتابة السيناريو الجديد بتاعي. أنا قررت إني أنهي وأخرج من كل العلاقات المرضية اللي في حياتي. كفاية بقى وأنا لوحدي المسؤولة. أنا محتاجة قوي وعاوزة ومن حقي وقررت وأنا لوحدي المسؤولة عن التحرر من أي نصوص سابقة التحضير، من أي موروث مرضي مؤذي غير مفيد. أنا محتاجة قوي وعاوزة ومن حقي وقررت وأنا لوحدي المسؤولة عن بدء كتابة نص حياتي أنا وبس، ونقطة ومن أول السطر. أنا محتاجة قوي وعاوزة ومن حقي وقررت وأنا لوحدي المسؤولة إني أرجع لكل واحد حاجته. أنا مش امتداد لمشكلات أهلي. أنا في كامل قوايا العقلية بتنازل تماما وكليا وعلى جميع المستويات الظاهرة والباطنة وعلى الإطلاق عن هذا الإرث. كل واحد حاجته، كل واحد يشيل شيلته. أنا محتاجة قوي وعاوزة ومن حقي وقررت وأنا لوحدي مسؤولة عن إني أوقف كل مجهوداتي ووقتي ومحاولاتي المستميتة علشان أثبت لنفسي سيناريو مش بتاعي. كفاية بقى، كفاية بقى، كفاية بقى. خليك انت آخر نقطة في هذا الخط الممتد عبر الأجيال. خليك آخر مستلم لهذه التركة الباهظة. خليك آخر متبني لهذه القضية الخاسرة، واحمي نفسك وأولادك وأحفادك وأحفادهم من ولاء خفي آخر قد يمتد إلى ما لا نهاية.